ارزقنا يا ذو الجلال. مدك وعفوك وجودك وحل المعضلة. راح ثلثين المساء وقال للمشرق تعال، وسط صورة مبهرة زادت المؤمن صلة، بعدها زان الشعر والشعر سحر حلال، وانا سابتي بيدها تجيب الأولى، مبطي ما قلت شرواي لا من قال طال، اقدر احط النجم ارض لو ما هي إلا يا محمد يا بن ناصر عليك المدح مستاهل. مال، وحددت بين المناعير سهم البوصلة، قبلة المدح البتوع السخي وافى الخصال، كلنا موسم وسمته وجبته من هلا، سلطة على الرجال وعلى عياله الرجال، ثبتك يا ناصر الله نهار المسألة، وانت يا محمد اخذت الغنيمة والزال، كل مركز اولي جاء محمد وامتله، والخصيم اللي من البشمة علومه اطوال، الاول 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 قله، ان تركته قام يزبد وهو جاي انتحال، شل يا ابو ناصر عقود العبودية شله، شب نارك واشعم الضوء من سمر الجلال، وحط خصمك وسطها وجمع ربعك ازهله، فالمزاين جيت طرقي واخذته باعتدال، في اول مشاركة جيت عالي منزله، لا تعلق مطرقين العطاوي فالحلال، درع حامي عن ختول يجيها باختله، مغاير تسعد عنا حماة ام السبال، فينا على الواجبة والمواجيب اعجله، حنا اهل الصادرة والمغبه بارتجال، وحنا اهل الواردة والثلاث مزلزله. سام.